السلام عليكم. شوفوا البنات، جيت اليوم يعني جبت لكم نصيحة فقط. كاين des fois يصراو مشاكل تاع تتفلق الكوكوط، يعني تتفلق الكوكوط عندها عده اسباب. من بين هذا السبب يعني الرئيسي اللي راح نهضر عليه اليوم هو انه هذه الزفاره. احنا عندنا المقفال تاعنا عنده هذه اللي تجي فيها الزفاره، وعندنا هذه هي ثاني تخرج الهواء. هذه ثاني تخرج الهواء، يعني تتبوشا des fois، تتعمر تتعمر تتعمر. حنا نستهزاو عليها ما نديوهاش فيها، وهي كي تكثر يسمى كي تتعمر بزاف بالخماج تولي ما كانش منين يخرج الهواء، تولي تتفلق الكوكوط. يعني هذه من بين الاسباب. دركا هذه نحكي لكم كيفاش تفتحوا هذه، كيف تحلوها باه يعني تنحيو الشيء اللي راهو فيها. شوفوا تبعوا فقط. ها شوفي دخل فيها هذه البولونه هذه، يعني هي راهي حنا ديسيريناها شوية، تفتحيها بالكلاب ولا بالمفتاح الخاص بها. شوفي هاي فيها هذه قاعد كي ال ressort. ها شوفي هذه اللي هنا تتعمر لنا كامل، تتعمر حاشاكم بالخماش. كي تقلبيها من هيك ها هي تلقاي هذه تنحيها، هي ثاني تحب الدور، يعني تدوريها. هنا هذا هو اللي هنا نلقاوها معمره، يعني كون ما نحيو لها الشيء اللي فيها تتفلق لنا لها كوكوط. هاي شوفي هذه هي، يعني لهنا تولي ما كانش هذا l'espace، ما يولي ما تقدرش تي الخماج هذاك حاشاكم، يولي هذا ما يقدر لا يطلع لا يهبط، هذا ما يطلع ما يهبط. علاه؟ لانه تعمرت حاشاكم بالخماج. هذا درك يولي هكا كي نسيريوها راهو يبقى هك، بصح لو كان يعني ترخ فيه ولا تلقيه معمر بزاف، surtout يعني كي تكون كوكوط قديمة بزاف. شوف هكا كي تكون مقفولة وكانها راهي مركبة. هنا شوفي كيفاه كي نلظانا هكا يطلع ويهبط. شوفي كيفاه يطلع ويهبط. علاه؟ لانها نظيفة. شتي كي تكون مبوشكه حاشاكم، كي تكون معمره هذا التحراك هذا ما كانش، ما يطلع ما تهبط. درك كي هذه ما تطلع ما تهبط، وهذه des fois surtout كي نستعملوا لوبيا ولا جلبانه ولا الطير، هذيك القشرة نتاعها تبوشيلك هاد البلاصة. كي تبوشيلك منا جهة الزفاره يسمى ما كانش الهواء منين يخرج، تولي باش تخدم تجي للجهة هذه، باش هاد الجهة هذه تخدم تلقاها هي ثاني مبوشيه، تولي تكلاطي لنا الكوكوط تاعنا. ان شاء الله تكونوا فهمتوا، تكون يعني نصيحة مليحة. شوفوا هاني جبت لكم هذه كوكوط، يعني النوعية الثانية فيها هذه الكركوبه هذه، يعني ماشي نفس النوعية. هذه النوعية راهي قديمة يعني تاع بكري، هذه النوعية جديدة. يعني شوفي كاين اختلاف، هذه شوفي تاعها كيف تجي منا وهذه كيفاه. دركا هذه باه تعرفي نتيا بلي راهي مبوشيه، شتي كيما تقلبي تلظي هكا بالواحد. شوف كي تلظي تهزي هذه هنا، هذه تطلعيها هكا ما تطلعش. شوفي كيفاه من هاي تطلع عادي، ها هذه تطلع عادي، تسمى هكا راهي ماهيش مبوشيه، راهي مليحة الكوكوطه تاعك. بصح لا كان درتي لها هكا ولقيتيها هذا ما يطلعش، عرفي بلي الكوكوط تاعك راهي في ال danger، يعني لازم تنيطوايها. هذه النصيحة تاع نهار اليوم، ان شاء الله تستفادوا منها، يعني نصيحة خفيف ظريف. ربي يسلم المؤمنين الكل، وان شاء الله نلتقي في نصيحة اخرى ان شاء الله.